يعني يومكم شلون يمشي والبيت بيه 12 طفل؟ بالدفرة صايرة. زين، الفطور شلون تلتمون؟ شنو الاجواء اللي تصير؟ تخبل والله. تحبيهم؟ اموت عليهم. اكثر اخ قريب عليك؟ هم كلهم. واحد هذا يجع زين. واحد زينب اختي والله. ايش قد عمرها؟ 5 سنين تقريبا. ولا يا عم، اكبر واحد بيكم ايش قد عمره؟ صفاء 2006، احنا جايين بالسرة حبيبتي من 2006 2023. عيني بعينك، حلوة الحياة وانت عندك 12 طفل. الف الحمد لله والنعم بالله، بس هواية. ايه، بالعكس اموت عليهم، هم مونسينا والله، والله مونسين. يعني اكبر واحد 2006 واصغر واحد 2023. شاقين، انا خايفة من هاي السنة. اي عافية، انا همي. خايفة ننطب على 13. إيه. لا، ان شاء الله بعد ها هي. ها. والله احنا تعبنا. لا، شوفي، اذا اكو 13 تطلقين امك.